Salut les amis, j'espère que vous allez bien. J'espère que أموركم مزيانة que غاديين مع القراية مزيان que كتبريباريو أهم حاجة. Donc on se retrouve في une nouvelle vidéo. هاد لا فيديو عجباني قبل ما نبداها حيت لأول مرة غادي تلقاو un sujet qui traite ou une vidéo qui traite le sujet coronavirus ou les virus en général entre réalité affaires politiques réalité خاصها تزاد accent المهم حتى شويه جديده علاش تطرقت لهذا السوجي حيت tout simplement c'est un sujet d'actualité وخصكم تعرفوا انه ما غتمتحنوش غير في لي سوجي اللي عندهم علاقه بلي بوكان اللي كتقراو c'est-à-dire boîte à merveille Antigone etc ou les ouvrages mais aussi au niveau de l'actualité. Alors عجبني بزاف السوجي لقيت راسي كاتبه فيه بزاف حيت كتبت واحد الدفتر وفينالمون فت لو نومبر دو باج اللي خصني نكتب فيه دونك الوغ كتبت في ورقه دونك كيف ديما غادي نتوقفوا لا فيديو حتى تكتبوا مزيان نو بيسي با لي با كتبوا مزيان لا فيديو ما تهربش لا فيديو كاينه وحتى تكملوا ابخي قارنوا بين الاجوبه ديالي والاجوبه ديالكم بحال ديما ولا عندكم شي تساؤل ولا تفسير خليوه لي في لي كومونتير دونك اون كومونس. الوغ في الشرح غادي نشرح بارتي بارتي بحال ديما غير بالنسبه للناس اللي كيجيو جداد باش يفهموا الطريقه ديالي اي بي غتلقاو لا باج كامله محطوطه سور باج فيسبوك ولا سور انستغرام. كرييت اون باج فيسبوك ايغالمون حيت كاين ناس اللي ما عندهمش انستغرام وكيبغيو يتيليشارجيو لو سوجي سي بور سولا كرييت اون باج انستغرام. Alors on commence l'introduction. حاولت انني نديرها بطريقه شويه مختلفه هاد المره de manière très remarquable يعني بواحد الطريقه واضحه بزاف. les virus ne cessent de s'apparaître يعني ما كيحبسوش من الظهور et leur nombre هنا لوغ واحد نشرحها لكم عاوتاني. لوغ ما درتش لا اس علاش حيت لوغ نومبر العدد ديالهم ماشي الاعداد ديالهم ولات كثيره العدد ديالهم ولا كثير سي بور سلا ما درناش اس. دونك ملي كتكون لوغ كترجع غير على واحد الفرد يعني فرد بالنسبه للجماعه ولا بالنسبه للفرد ما كنديروش لها اس. دونك حتى لو نون اللي كيتبعها ما كنديروش له اس داكوغ. دونك ماشي تقولوا لوغ حيت جامع غادي نديروا له اس نو سا ديبون. مهم حتى نرجعوا لهذا السوجي مازال ندير لكم ان شاء الله ادوات الرابط وشحال من حاجه. est devenu très énorme يعني ولا كتير بزاف cela dû-il à un phénomène de nature c'est ماشي حاجه من الطبيعه و manipulation politique يعني واش شي حاجه من الطبيعه ولا شي حاجه اللي مانيبيولاسيون بوليتيك على فجاه كيظهر واحد الوباء بنفس الطريقه في نفس الوقت بنفس الاسلوب اكسيتيرا وما كيظهروش فيه بزاف ديال الحالات اللي كيكونوا كونكريت زعما كنشوفوهم ولا داكشي كيبقى غير سور بابي. بون فان انا جو دي با كو هادشي كاين ولا ما كاينش مي كنقول الا تحط لكم هاد السوجي كيفاش تقدروا تفكروا وصافي. Donc le développement. Certes, depuis l'apparition des virus ces dernières années, les médias n'arrêtent pas de parler sur les statistiques des malades et des maladies. يعني من نهار بانوا هاد لي فيروس les médias n'arrêtent pas de parler sur les statistiques الإحصائيات ديال الأمراض وديال المرضى. Et surtout l'impact de ces derniers يعني les maladies يعني هاد الأوبئة ولا الأمراض ces derniers sur l'économie locale et internationale. يعني l'économie ديال البلاد local ولا au niveau international هنا درت بين قوسين mondial يعني اختاروا شنو تبغيو تكتبوا. En effet هنا غنعطي un argument coronavirus هنا عطيت المثال coronavirus en même temps argument اللي غنشرح به. Le fameux virus qui s'est apparu au niveau de la Chine et qui a fait peur à plusieurs personnes يعني خلع بزاف ديال الناس a pu toucher selon les médias plusieurs aspects économiques, sociaux, politiques etc. يعني touche بزاف ديال les aspects سياسية اقتصادية اجتماعية etc. Ce qui nous pousse vraiment à penser si c'est un fait يعني وقع ديال de santé fait صحي ou autre. Surtout que dans plusieurs pays n'ont pas été touchés ni par celui de coronavirus, Ebola ou autre. يعني بزاف les pays ما touchaهم ni coronavirus ni Ebola ni autre اللي كانوا هادرين عليه. C'est le cas du Maroc. يعني هذا هو الحل ديال المغرب و c'est vrai que المغرب يعني واخا عايشين فيه ما عمر ترصدت فيه شي حالات
ديال كورونا فيروس وايبولا. دونك هادشي كيطرح بزاف ديال التساؤلات، واش غير بلادنا اللي ما فيهاش كورونا فيروس اكسيتيرا، ولا كل بلاد كتبقى تسمع في لي ميديا انه كاين لي فيروس مي حتى شي حاله ما كترصد. دونك هذا كيبقى غير ان ارغومون. دونك ديما كتبقاو نوتر. انا واخا انا اللي كتبت لا برودكسيون اكريت، مي ديما خاصكم تحسوا انه لا في ديالي نوتر. داكشي علاش غادي كنديرو سيرتو مي، وكتبقاو كتهضروا غير على لي في اللي كيكونوا دايرين بكم اون سو بازون على الواقع. دونك هنايا هاد الهضره كامله اللي قلتها هضره واقعيه. وما كنعطيوش احصائيات في ان تكست ارغومونطاتيف، حيت سي با ان تكست انفورماتيف. يعني ماشي ان تكست اللي كنعطيو فيه معلومات ولا ارقام ولا دي ستاتستيك. نو كنهضروا فيه على دي ارغومون وعلى واحد الفينومين ولا واحد الظاهره اكسيتيرا اللي خصنا نعطيو فيها دي ارغومون اي دي زيكزامبل. لو مي vu qu'on vit، يعني كنعيشوا في واحد لو موند، يعني العالم كيكون بيلي بيان عباره كتقال بالفرنسيه يعني مزيان، كيكون مزيان اون بروغريسيون تكنولوجيك، واحد الارتفاع ولا واحد التطور تكنولوجي. on peut remarquer clairement que par les vidéos sur les réseaux sociaux, un nombre assez important des gens, surtout au niveau des pays les plus menacés. يعني نقدروا نلاحظوا بشكل واضح انه في بزاف ديال لي فيديو في لي ريزو سوسيو، فيديو في مواقع التواصل الاجتماعي، عدد ديال مهم ديال الناس، خصوصا في لي بيي مناس، يعني بيي اللي مهدده اكثر بحال مثلا لاشين. في المناطق الاسيويه كنلاحظوا انه كاين ناس طومب سودينمون سور تير، يعني كيطيحوا في الارض سودينمون. وبزاف منكم جو كخوا شافوا هاد لا فيديو، كيطيحوا في الارض اي surtout d'autres qui portent des appareils individuels comme protection contre les virus. donc كنشوفوا هادوك الناس اللي كيطيحوا في الارض سودينمون، وهادوك الناس اللي كيوضعوا حمالات ديال الحمايات ديال contre les virus. هادشي كيعني انه هاد الناس ماشي غادي يكون غادي في زنقه وغادي يدير كمامه على الوجه ديالو كومسا، مي باسكو راه كاين فعلا حالات اللي مريضه واللي شافهم في لونطوراج ديالو. دونك cela est sûrement dû à des inquiétudes، خوف، des menaces etc. et non seulement des rumeurs. يعني ماشي غير اشاعات. فريمون لي زامي جو تروف دو مال انني نترجم لكم، ما كرهش نبقى غير نشرح لكم باغ دي فراز، مي طونك كاين دي كومونتير كيبقاو يقولوا لي شرحي بالعربيه. انا بالنسبه لي احسن طريقه للشرح هي نشرح لكم الفرنسي بالفرنسي. يمكن تجيكم غريبه وتقولوا كيفاش حنا نفهموا الفرنسي حنا اصلا ما كنفهموهاش، مي افور يا ميزوري افورس كتسمعوا الفرنسي راه غتعلموا لها. اي اوتر شوز كو اون دي با علاش كتهضري بالفرنسي ولا سي لو بوت. اصلا لو بوت ديال لاشين هو نوجد معكم امتحان جهوي والوطني، وما بين المواد اللي كتلقاو فيهم مشكل هما اللغات. دونك باش تعلم لغه راه ماشي غتهضر معاهم بالعربيه في الورقه ديالك. دونك il faut un effort، il faut faire un effort. هذاك l'effort غادي يبان من خلال الشرح اللي غادي نحاول que je peux transmettre ولا je dois transmettre لكم par des phrases françaises. J'espère que je suis claire في هاد le sens. On passe aux conclusions. En guise de conclusion, personne ne peut trancher la vérité absolue ou توحشت هاد الجملة. Surtout que cela concerne la vie de l'humanité. Donc pour trancher غنقولوا انه حتى واحد ما يقدر يترانشي الحقيقة الحتمية ولا المطلقة. علاش؟ لحقاش هادشي كيتعلق بحياة الانسان، وحياة الانسان ما يمكنش نبقاو نقولوا لا راه هذه قضيه سياسيه ولا هذا مرض ولا ونطاطونيو. دونك الا كان مرض غناخذوا الاحتياطات ديالنا، ولا ما كانش مرض راه غنكونوا ديجا خديناهم. هادشي علاش هاد لا كونكلوزيون غتلاحظوها انها بغيف وتقال فيها بزاف د الحوايج.
j'espère vraiment انه نكون فتكم في هاد لا فيديو. لا فيديو الجايه sûrement غتكون دي كونساي على pour la réussite. sinon الا كان شي واحد فيكم عنده ان سوجي اللي غتفقوا عليه كاملين ونصاوبوه زعما في لا فيديو الجايه. سينو كنت باغا ندير لا فيديو ديال لي كونساي باغا نديرها في هاد المره مي بان لي كورونا فيروس غيكون حسن حيت سي ان سوجي داكطواليتي وخصنا نكتبوا عليه. Sur ce, les amis, je vous souhaite un très très bon courage. N'hésitez pas à vous abonner sur la page Facebook, Instagram et aussi la chaîne. Et je vous fais un gros bisou. Et tahalaw li fraskom. À la prochaine, Inch'Allah. Bye bye.